سلام سلام، مساء الخير البنات، واش حوالكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وانتم تفرجوا في هذا الفيديو. مرحبا بكم في القناة نتاعي ديليستاسيا، ومرحبا بكل اخت انضمت في القناة. نقول لكم مرحبا بك، نورتي القناة، نورتي la chaîne تاعي يا العسل تاعي. معليش غير دعموني ب abonner، فعلوا زر الاشتراك باش يوصلكم كامل جديد. مرحبا بكم في فيديو جديد يا الغاليات نتاعي. كما شفتوا هنا البنات في بداية la vidéo شاركت معكم هاد la tarte اللي كنت درتها في عيد ميلاد حبيبتي وصديقتي ورفيقه العمر امال. ان شاء الله دائما تكوني تضحكي وفرحانه كيما نعرفك حبيبتي. هنا شاركت معاكم هذه الوصفة surtout مبتدئات، تجيكم واو من اول تجربه. واش فيها البنات؟ غير بنص كاس زيت وكاس سكر وكاس حليب وزوز كيسان تاع la farine وربعه ولاد دجاج. البنات امنوني تجيكم ما شاء الله. بعد ما كملت كامل هذوك المكونات درتهم في البلاطو تاعي، لازم تكون على papier cuisson. البنات الوقت اللي حكمت لي في الطياب presque نص ساعة. ال cuisinière شعلتها غير بالتحت 160 ولا 180 درجه البنات، وجاتني ما شاء الله، جاتني واو. شفتوها قدامكم البنات. اللي بغات تتعلم ولا اللي بغات تشوف المقادير تاعي و les étapes اللي كنت درتها تدخل غير في la chaîne تاعي في الفيديو تاع عيد ميلاد خويا، راني درت له layer cake جات ما شاء الله. تبعي وراح تدعي لي من اول تجربه. البنات هنا بعد ما طابت كامل خليتها تبرد اكيد، ودرتها بال moule هذا البنات. وانت اللي عندك بغيتي rond بغيتي carré، انتي وتفنني في الكوزينة تاعك. البنات هذوم المكونات كامل اللي درتهم في الحشو تاع la tarte. باش البنات سقيتها بالحليب تكون دافيه مع شيكولا تاع ماكسون. كيما شفتوا هنا طلعت مليح la crème chantilly تاعي اللي دارت فيا حاله، دوك نحكي لكم، مع شوية تاع الجوز والشوكولا تاع ماكسون. صدقوني البنات شفتوا الحاجة كي تكونوا راح ديروها لواحد انسان عزيز عليكم، ديروها بالحب، ديروها صح صح بالحب، تفننوا فيها، ديروها بواحد البنات بواحد الحاجة في قلوبكم اللي ما ديرها يحس بيا. المهم اميرتي هذا الوجه الاخير تاع la tarte. نحكي لكم البنات هنايا la crème chantilly درتها بيا على الاخر، ذابت لي، درتها هكا على ال coin بال poche، جات الله الله وطيح لي البنات. جاب ربي في اخر لحظة فكيتها، درت لها بشوية تاع Raffaello بال gaufrette هذا ثاني وب les fleurs ثاني سما على الجنب، mais هكاك في le goût جات ما نحكي لكمش البنات. صدقوني هذوك صحاباتي اللي كانوا معايا وذاقوا la tarte قالوا لي ما شاء الله في البنه وفي كلش، يعطيك الصحة اسيا. شوفوا هنا البنات بعد ما كملتها فوتنا واحد العيد ميلاد مع حبيباتي وصديقات العمر، فوتنا واحد الساعة ما شاء الله البنات. ربي ان شاء الله يطيحكم في ناس الملاح كيفكم. صدقوني البنات الصديق المليح والصديق اللي يحب لك الخير راهو نعمه من عند ربي سبحانه، ونحمد ربي اعطالي الف النعمة. ربي يحفظكم كامل ليا، امال، شيماء، منال، كامل. وسمحوا لي على اي وحده نسيتها في la vidéo، راكم دائما في قلبي وفي كلش. وهنا البنات بعد ما كملت هذاك الفرحة مع البنات و l'anniversaire، يا اخي تعرفوا البنات كي تكونوا في جماعة جي تهبل. ديتكم معايا البنات هنايا supérette جات في ولايتي، في ولاية ام البواقي. جات البنات راهي مقابله lycée تاع بوخروبه البنات، اسمها رويال شوب. البنات ما شاء الله حبيت نديكم برك طله خفيفة واش كاين، ولا اللي ساكنة ثاني هنا البنات سما على الاقل تشوفي سما وزاد جاب. و les prix البنات ما نقدرش نقول لكم راهي ناقصه بزاف ولا طالعه بزاف، لخاطر البنات حاجات تلقايها زايدة 1000 ناقصه 2000. l'essentiel انت اذا ساكنة هنا ولا جات قريبه ديري طله البنات، كلش متوفر، كلش كاين، الحوايج تاع رمضان ولا تاع les gâteaux ولا تاع les soupes ولا اي حاجة اميراتي راح تلقاوها هنا البنات. هذا مديتو واحد الكريم البنات ما شاء الله، استعملتها قبل وقلت في رمضان ثاني ان شاء الله نزيد ندي. en plus كاين ثاني المخللات اللي ريحتهم باين فيها جديدة البنات، صدقوني يهبلوا. صورت معكم ثاني حتى الباقوليات، قلت لكم حتى ريحتهم ثاني، كاين العدس البنات الاحمر، كاين العدس الاخضر، العدس normal، الحمص البنات، الفول، اي حاجة. التوابل ثاني راهم ما شاء الله. ويبيع لك البنات بال quantité اللي بغيتيها، تحبي هي لو كان ب5000 يبيع لك. وفيها جميع انواع الفرامج البنات، surtout حنا في رمضان نستعملوا بزاف ونستحقوا بزاف الفرماج. هذا بوراك، هذا غاطان، هذا في la soupe، هذا في المملحات الثاني، اي حاجة يا اخي نحتاجو الفرماج. وهنا بعد ما كملت البنات قضيت وشيت وش كتب ربي، رحت انا وحبيبتي بيلا اتغدينا مليح، قلسنا رواحنا مليح، ودخلت الكوزينة وديتكم معايا وشاركت معاكم القضية نتاعي وشديت. صدقوني البنات شوية حات هذم ما نعرفش سلكت فيهم 800,000. ربي يعوضنا وخلاص وربي يقدرنا كامل. المهم البنات وصيتكم في رمضان ان شاء الله ماهوش غير ماكله وطياب وكوزينه من 8 ل 8 تاع الليل، لا لا البنات لا لا، رمضان راهو ضيف يجينا خطره في الشهر، والعام الجاي ان شاء الله هو راجع. بس يدرى العبد est-ce que راح يحضر في رمضان تاع العام الجاي ما نعرف. l'essentiel ان احنا نوفقوا بين الكوزينة بيننا وبين ربي سبحانه، ما نخليوش صلاتنا تاع الفجر، ما نخليوش قراءة القران، ما نخليوش التراويح. البنات هذم كامل راهم في الشهر تاع رمضان راهو يزيد الاجر نتاعو ان شاء الله. ربي يقدرنا البنات على كل شيء وربي يتقبل منا ان شاء الله. شاركت معكم اميرتي القضية نتاعي. اول حاجة بديت بالدقيق البنات، اكيد الكسرة لازم تكون مليحة والدقيق ثاني يكون مليح تاع البركة البنات، الله يبارك غني عن التعريف. القرعة تاع الزيت لازم. شريت البنات ثاني الخميره الكبيرة لخاطر دائما نديروا الكسرة تاع الخميره، الخبز، المملحات مع الخميره تاع الحلوى. ثاني البنات قلت لكم الفرامج نسحقوهم بزاف البنات في les gratins. هنا البنات جبت لسان العصفور وجبت الدويده. وعلاه ماما تقول لي نكره سما à chaque fois غير بالفريك بالفريك بالفريك، تقولي نحب هيك نبدل ساعة لسان العصفور ساعة دويده ساعة الفريك. هاكو على بالكم في النهار في رمضان كل نهار وبركته وكل نهار وقسمو. البنات ثاني شريت الزنجبيل مليح بزاف surtout لل côlon و l'estomac. شريت ثاني البنات المقارونه تجي نشتي نديرها سلطة تجي هايلة. شريت العين البنات. وشريت ثاني اميراتي الزبدة البنات لقيتها promotion 16,000، استعملتها هذه خطره مثال surtout البنات التحليات هذوك تاع النشا والحليب والسكر، خي ساعة ساعة نديرو فيها زبدة. البنات شريت ال flan ما كثرتش البنات قيس غير مع اليامات اللواله. وشريت ثاني البنات على خاطر لا بالكم بلي راح نوعوا في التحليات. هذا مثال تحلية، هذا بنات محلبي، هذا مهلبية، هذا مثال بنات une tarte صغيرة هكا هاكو على بالكم البنات، عليها ما بغيتش نكثر البنات. هذا flan شريتو العام اللي فات الله يبارك باللوغو تاع الفانيلا ما شاء الله تهبل، ما محتاج تعطي طيبيها الدار كامل تبقى تنعنع. البنات ننصحكم بإلى هذه crème fraîche، شريتها العام اللي فات وقلت سنة ثاني نشريها الله يبارك البنات، surtout مع الدجاج ولا تحبي مثال ديري ذاك خبز تاع الشاورما يخي نديرو ساعة ساعة فيها yaourt nature. البنات ديروا الى وردوا لي بالخبر. شريت المايونيز، شريت البنات la vanille راني دائما ننسى، ننصحكم تشريو تاع الميزان تجيكم ب5000، تجيكم كمية مليحة والريحه تاعها تهبل. وهنا البنات واش شريت لوز ب60,000 راني درت به شبه الصفرة، شريت شوية جوز. l'essentiel هنا البنات شريت الحوايج تاع طاجين العين، شوية لوز نزين بيهم اكو على بالكم هكا هكا. احنا كملنا 30 يوم، ساعدوا اللي تعتق من النار، ساعدوا اللي ربي قبل له صلاته وقبل له دعائه، ساعدوا اللي فطر ناس مسكينه الله غالب عليها. المهم حبيت نوصيكم ما ننساوش البنات صلاتنا صلاتنا صلاتنا. هنا البنات هذا واش كنت شريت الكاكاو ثاني، شريت شوية تاع الزبيب، هذا من البنات اكيد نحتاجوهم بزاف خلاص تاع السني. شريت ثاني هذا من البنات الساشيات lavettes لازم نسحقوها على بالكم الكوزينة، تنوي ديري حاجة تنوي تقيسي حاجة يخرجوا المعن قبل من الحاجة هذيك، سما à chaque fois راكي تغسلي من الصباح ملي تنوضي. lavette وحده ما تكفينيش راح نزيد زوج. وهنا البنات شريت ثاني papier alimentaire و papier aluminium. و les verrines البنات هادو بزاف pratiques، بقاو لي في خاطري العام اللي فات وهاني شريتهم السنة. هنا يخلى بالكم في ال four ولا مثال تيراميسو ولا اي حاجة. ثاني البنات هادو شريتهم promotion 4، ما نعرف بقداش نسيت les prix تاعها. المهم شاركت مع خياتي وش ديت وش ما ديتش باش تديو فكرة. هنا البنات ما نقول لكم الفيديو اللي تخلف لي ولا l'essentiel هذه الحانوت البنات فيها الحلاوة، même حتى البنات هذا من الصراف ترى ما شاء الله تاع microfibre، شريت منهم البنات الحالة يخرجوها لك تلمع. هنا البنات وزدت شريت ان شاء الله باش ندير البنات هذه ب la pâte feuilletée. اول مرة نستعمل هذه مارغرين للتوريق. لحقت شوي حوايج كنت نسحقهم، شريت كيما هذا الخيار البنات المخلل ان شاء الله للسلطة. شريت شوية البنات هذاك fromage régime نحتاجو بزاف، surtout البنات fromage régime ننصحكم ديروه البنات la crème chantilly، تنقصلكم من هذيك الحلاوة البنات، surtout على بالكم السكر راهو داير حاله حكم الصغير والكبير. ننصحكم البنات راح تنقص تماما هذيك الحلاوة تاع la crème chantilly. البنات هذا اللي قلت لكم عليه كريمة الجبن هكا ولا كريمة الجبن البنات، هذا راهو ب les goûts البنات، كاين شيدار، كاين تاع الكوده، كاين الف حاجة البنات، انتي واش تحبي. الكاطو هذا للتحليات شريته. وشريت ثاني هذيك ايلا يا اخي قلت لكم كاينه تاع crème fraîche وكاينه هذه تاع les salés تاع les sucrés عفوا. البنات راهي بزاف pratique وتعجبني، روعه روعه في خدمتها. les cerises اكيد نزين بها كاش تحلية كاش ليلة. gâteau Macao البنات الله طلع راهو يدير ب9000، كنت نشري فيه ب6000. وثاني وسجدت شريت البنات هذا غير ب6000، شريت زوز ما نعرف ça dépend سما وقت نديرو يا درك في الايامات هذم ولا في رمضان، مع شوية تاع شونتيي غير 20000. هاد المخللات اللي قلت لكم ريحتهم تهبل. المهم اميراتي وصلنا لنهاية la vidéo، انتهلاو في رواحكم، انتهلاو في والديكم، دمتم في رعاية الله وحفظه. مع السلامة اميراتي.